بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد شاهين التاعب من قناة الدعوة الإسلامية على اليوتيوب، وفيديو جديد من سلسلة اعتراف خطير. الاقتباس اللي هنقرأ منه النهاردة أرسله الأخ حماد وليد، ربنا يحفظه ويبارك فيه. فلو أنت عندك اعتراف خطير حابب إن احنا نعرضه في هذه السلسلة، اتواصل معنا عن طريق طرق التواصل اللي موجودة تحت في وصف الفيديو. المرجع اللي هنقرأ منه النهاردة ما قرأناش منه قبل كده، كتاب لأحد الآباء اللي هو القديس أغسطينوس، والكتاب نفسه اسمه مدينة الله، من سلسلة اسمها التراث الروحي. والكتاب نفسه مدينة الله أكتر من مجلد، مترجم لأكتر من مجلد. فده هنا المجلد الثاني اللي بيحتوي على الكتب من 11 ل 17. أغسطينوس ده كان أسقف مدينة هيبو، وكان عايش في الفترة ما بين أواخر القرن الرابع والنصف الأول من القرن الخامس. نقله إلى العربية الخوري أسقف يوحنا الحلو، طبعة دار المشرق ببيروت. في الصفحة رقم 234 العنوان هنا: الاختلاف الظاهر بين الترجمة العبرية للأسفار المقدسة وترجمتنا الخاصة حول أعمار الناس القدماء. تقريبا هو يقصد الترجمة السبعينية. خلوا بالكم الكلام ده في غاية الأهمية. ليه بقى؟ احنا اتكلمنا قبل كده عن الترجمة السبعينية وازاي اليهود ترجموا النص العبري الى اللغة اليونانية، وقلنا قبل كده ان المسيحيين من بداية القرن الاول المسيحي تبنوا الترجمة السبعينية، وبعدين بدأت تظهر اساطير حول الترجمة السبعينية، الى ان وصل الامر خصوصا عند الاباء الغربيين زي القديس أغسطينوس ان الترجمة السبعينية اتعملت بوحي. وبالتالي لو في خلاف ما بين النص العبري ونص الترجمة السبعينية اليونانية، الوحي هو المسؤول، وده نوع من أنواع الناسخ والمنسوخ. لكن في نقطة مهمة جدا: في بعض الاختلافات ما بين النص العبري والترجمة السبعينية اليونانية ممكن تبرر لها، يعني تحاول تحط سيناريو معين ليه ممكن الترجمة السبعينية اليونانية تختلف مع النص العبري في النقطة دي. لكن في حاجات حتى الآباء الأوائل ما كانوش فاهمين ليه النص العبري يختلف مع النص اليوناني فيها، ويبقى مين فيهم اللي صح. زي ايه؟ زي أعمار الناس القدماء، من أول سيدنا آدم، وآدم عاش كام سنة، وابنه عاش كام سنة، وهكذا. ده خلاف مشهور جدا. في بعض المراجع بتعمل لها جداول: عمر فلان في السبعينية، عمر فلان في النص العبري. طب هو مش المفروض دي حقيقة تاريخية؟ لو انت هتذكر لي ان فلان عاش كام سنة، ليه ده ممكن يختلف من النص العبري للنص اليوناني؟ فهنا بيقول ايه: وان يكن النص العبري مختلفا اختلافا طفيفا مع كتبنا بخصوص عدد السنوات، فلست ادري سبب هذا الاختلاف. ليه يبقى فيه خلاف لما تيجي تذكر لي اعمار الناس؟ أنا مش قادر أفهم. هنا هو بيحاول يعني يلم الموضوع، ولكنه ليس كبيرا حول طول أعمار الناس الأوائل. في العنوان اللي بعده: عمر متوسالم الذي تمتد حياته 14 سنة إلى ما بعد الطوفان. خلي بالك النقطة دي بقى القديس أغسطينوس وجد إشكال، يعني بغض النظر عن الاختلاف اللي المفروض إنه غير مبرر وهو مش عارف له سبب، في مشكلة بتظهر بسبب الاختلاف في الأعمار. قال لك إيه؟ لقد أثار هذا الفرق بين كتبنا والنص العبري تساؤلا هاما: إن كان متوسالم قد عاش 14 سنة بعد الطوفان، ولم يحصي الكتاب المقدس سوى 8 أشخاص بين سكان الأرض كلها نجوا من الكارثة الشاملة في السفينة دون أن يكون متوسالم من بينهم، لأنه بحسب كتبنا قد عاش متوسالم 107 وكذا وكذا ومش عارف مين. فبيحسب، يعني هو عاوز يقول لك ايه؟ متوسالم ده لو حسبنا الموضوع وفق الأعمار اللي مذكورة في الترجمة السبعينية، يبقى متوسالم ده عاش 14 سنة إلى ما بعد الطوفان، يعني كان موجود وقت الطوفان وبعده 14 سنة. فمتوسالم ده المفروض انه عاش 14 سنة بعد الطوفان، يبقى هو كان موجود وقت الطوفان وعاش 14 سنة بعد الطوفان. ما هو أصل الطوفان ده ما عادش سنين، الطوفان جه وفي وقت محدد وخلص، يعني الراجل ده عاصر الطوفان وجوده وانتهائه. طب ازاي نجا من الطوفان؟ دي المشكلة. ازاي متوسالم نجا من الطوفان وهو مش ضمن الاشخاص اللي تم احصائهم
بين سكان الأرض كلها الذين نجوا من الكارثة الشاملة. خلي بالك كل الأعمار اللي هو بيتكلم عنها دي موجودة في سفر التكوين الإصحاح الخامس. في الإصحاح السادس بيتكلم عن الطوفان، فهنا بيقول لك هذا كتاب مواليد آدم. لو جينا في الآخر خالص هنلاقي مين؟ متوشالح ده أو متوسالم ولا. وعاش أخنوخ 65 سنة وولد متوشالح، وصار أخنوخ مع الله بعدما ولد متوشالح، فكانت كل أيام أخنوخ كذا، وعاش متوشالح كذا، وعاش متوشالح، فكانت كل أيام متوشالح. هنا بقى بيحاول يحل المشكلة، فبيقول إيه؟ وبحسب الكثيرين قضى بعض الوقت لا على الأرض، حيث من الثابت كل كائن لا تسمح له طبيعته أن يعيش أن يكون قد هلك. يعني مادام هو أصلا مش من الكائنات البحرية كان هيغرق في الطوفان. عاش بعض الوقت فين بقى؟ مع والده اللي هو مين؟ أخنوخ، مع والده الذي رفع بشكل عجائبي منتظرا بقربه نهاية الطوفان. طبعا ده مش موجود في الكتاب المقدس، بس هم عندهم مشكلة. متوشالح ده ولا متوسالم ده المفروض عاش 14 سنة بعد الطوفان، يعني وهو مولود قبل الطوفان، يعني عاصر الطوفان ونجا ازاي؟ ده مش محصور ضمن الناس اللي ركبوا الفلك او السفينة او مع سيدنا نوح حسب الكتاب المقدس. يبقى ده عمل اللي عمله ده ازاي؟ ففي ناس بتقول لك ده رفع بشكل عجائبي مع والده اللي هو أخنوخ. هنا بقى بيقول ايه؟ ان المؤيدين لهذا الرأي وخوفا من أن يؤثروا بالسوء على الإيمان بالكتب المقدسة التي توليها الكنيسة كل سلطان يعزون هذا الخطأ لليهود لا على ترجمة المفسرين، وينسبونه إلى الأصل المنقول إلى اليوناني، لأنهم يقولون إن النسخة السبعينية التي التقى ناسخوها على فهم النص كما على مدة عملهم لا يمكن أن تكون نتيجة خطأ منهم أو غش لا مصلحة. وليس من الأرجح أن يكون اليهود الذين غاروا من رؤية كتب الشريعة والأنبياء تنتقل إلينا قد شوهوا كتبهم ليضعفوا من سلطة كتبنا. الجزء الأصفر ده معناه إيه؟ معناه إن في مشكلة، والمشكلة حسب الترجمة السبعينية، لكن الكنيسة بتولي للترجمة السبعينية السلطان، هو ده بالنسبة لهم الكتاب المقدس. يبقى ازاي نبرر المشكلة اللي موجودة في الترجمة السبعينية اللي الكنيسة بتعتبرها النص المقدس؟ قال لك هم اليهود ولاد التيت هم السبب. فمرة أخرى بنجد اتهام المسيحيين لليهود بالتحريف. أوليس من الأرجح أن يكون اليهود الذين غاروا من رؤية كتب الشريعة والأنبياء تنتقل إلينا قد شوهوا كتبهم ليضعفوا من سلطة كتبنا؟ هنا قال لك إيه؟ ما هو أصل المشكلة دي تبع الترجمة السبعينية، لكن الثابت هو أن متوسالم لم يعش بعد الطوفان بل مات في السنة عينها إن كان النظام الزمني العبري صحيحا. أما فيما يختص بالنسخة السبعينية فسأتوسع في حينه برأيي حين أصل بعون الله إلى أن أضع التصميم لهذا الكتاب حول الزمن الذي عاشوا فيه. يعني هو بيقول في الآخر أن الترجمة السبعينية غلط وهتوقعنا في مشكلة، والأرجح أن النص العبري هو اللي صح، وهو مش شايف أصلا تبرير. هو مش فاهم ليه الأعمار ممكن تختلف لما نيجي نترجمها من العبري لليوناني، وفي الآخر بيقولك هم اليهود ولاد التيت هم السبب، أكيد هم اللي حرفوا علشان يضعفوا من سلطة كتبنا. ففي النهاية احنا بنخرج برضو بملمح مهم جدا، وجود أخطاء في الكتاب المقدس بتضعف سلطة الكتب. المفروض ما يبقاش فيه أخطاء في الكتاب المقدس. لو حاز هذا الفيديو على إعجابك فلا تنسى أن تضغط على زر إعجبني، ولا تنسى أن تقوم بمشاركة الفيديو مع أصدقائك المهتمين بنفس الموضوع. ولو كنت قادرا على دعم ورعاية محتوى القناة، لو أنت شايف أن هذا المحتوى يستحق الدعم والرعاية، فقم بزيارة صفحتنا على باتريون أو بايبال أو حتى قم بالانتساب للقناة. ستجد اللينكات كلها تحت في وصف الفيديو. إلى أن نلتقي في فيديو آخر قريبا جدا بإذن الله عز وجل. لا تنسوني من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.